انا نقدم. الموضوع يكون درتي ولا مازال؟ السلام عليكم، انا ولاد المسيرة يعقوب منصور، الدراري ديال الحومه. وانا نهضر على واحد الموضوع اللي شاغل المغرب كامل، وماشي المغرب، راه افريقيا واسيا والمهم العالم كامل، اللي السبب ديالو واحد الشخص اللي بدا تيتكلم على اساس تيتكلم على الاسم ديال الساكنة ديال الحسيمه، الساكنة ديال الريف. ولكن من بعد في الاول نيتو كانت مزيانه، ولكن من بعد ولا تيجيو الهدايا ولاو les gardes corps ودخلاتو اللعاقه، ولا كيهضر بسميت دوك اللي كيعطيو الفلوس، مابقاش كيهضر بسميت الساكنة. واليوم حنا درنا شي خاطرنا، ولا تيجينا عندنا حنا الرباط، سلا، مراكش والنواحي، تيهضر لهم تقول لهم عربية بني عربن، وما براسوش بلي هاد الناس هما اللي حرروا البلاد وحرروها مع عبد الكريم الخطابي. هو براسو مشى يسمع الحافلة ديال عبد الكريم الخطابي ويسمع ليها شنو تقول هي، واش تهضر على السيرة ديال الجد ديالها وشنو دوز في الحياة ديالها. الله يرحم لك الوالدين معلم. ودابا غنقدم لكم هاد السيد هذا اللي ولد الحومه، حتى هو عنده واحد الكلمة باغا. السلام عليكم. اول حاجة قبل ما تبدا، باقي صايمين، اطيعوا الله والرسول واولي الامر منكم. الملك بانا وخونا وحبيبنا وعمنا وكل شيء، وكنحبوه في الله، وعاش الملك وعاش الملك وعاش الملك. انت ملي كتهضر على شي حاجة خاصكم، التعليم والصحة وكذا وكذا وكذا، هز الراية، هز تصويره الملك اصاحبي. حشومه عليكم ديروا بحال هادشي هذا اصاحبي. راه شوف، راه اي حاجة الانسان كيدير شنو راه كيتحاسب عليها، راه اي حاجة كديرها كتحاسب عليها، فهمتيني؟ وكتجعل الفتنة في الارض. حنا الحمد لله عندنا وليداتنا وعايشين بخير، وانا gardien اصاحبي، gardien اصاحبي، كنفيق نصور 3000 4000 اصاحبي.